باهي، donc باش نبداو مع بعضنا partie نتاع ال HTML، اللي هي ال partie الاولانية اللي normalement تقراو في ال matière نتاعكم تاع TIC. Donc اي page HTML، اللي باش نصنعوا des pages statiques. معناها statique، ال contenu نتاعها ما يتبدلش. فات انك كملت صنعت ال page نتاعك مثلا وحطيتها في serveur، hébergيتها، تقعد statique، ما يتبدلش ال contenu. من بعد باش نزيدو عليها JavaScript. JavaScript شو نوليو نعملو بيه؟ Tout ce qui est vérification على les champs اللي عندنا. مثلا في les formulaires تاع l'inscription، يقول لك اكتب اسمك، كتبت numéro، فهمت؟ ال numéro هذاك ما يتعداش. علاش؟ خاطر فما vérification على ال champ تاع الاسم. ال mot de passe، généralement كي تجي تعمل mot de passe، فما des sites مثلا يقول لك يلزم فما حرف majuscule وحرف minuscule و symbole مثلا chiffre، فهمت؟ هذوكم الكل يصيروا في المرحلة نتاع ال JavaScript. مازلنا لهنا نحكيو على statique. باش نوليو نحكيو على page web dynamique وقت اللي ندخلوا ال PHP. كيف تخدموا سنة بال PHP، شو اللي تتعامل مع ال base de données، ال matière اللي تقرا فيها base de données، كيفاش تصنع تابلوات، كيفاش تصنع كل تابلو، كل table باش تصنعها تصنع لها les champs تاعها، فهمتني؟ Les tables هذوكم باش يكون فيهم des données relatives لحاجة معينه، par exemple liste فيها les élèves، وبعد les élèves هذوكم باش يولي تحطهم في ال page web نتاعك. معناتها par exemple باش ناخذ كيما نقولوا باش ناخذ site نتاع مثلا بوتيك عنده des produits، كل يوم يتبدلوا les produits هذوك، فما des produits تجي جدد، فما des produits وفات ينحيها، فما remise، فهمت؟ Donc هو من poste معين في اي بلاصة ي accéder لل base de données نتاعو، معناتها ي accéder à partir من ال site ال base de données نتاعو، يبدل فيها شنو يحب يبدل ولا باش يزيد، وتولي الناس اللي باش ت accéder لل site هذاك تلقى ال contenu جديد. واضح؟ باهي. ال page web نتاعنا مقسمة ل deux parties. ال page اللي باش نخدموها توا مقسمة ل deux parties. ال partie الاولانية انت يلزمك تعمل HTML، balise تاعك HTML، هذايا باش تعمل بها page HTML نتاعك. ال partie الاولانية اللي هي ال head، وال partie الثانية ال body. ال head اللي هو ريت كي تحل اي page web par exemple هاك، ال head هو ال partie هذه اللي موجودة الفوق، شنو باش تلقى فيها مكتوب وشنو باش تلقى فيها موجود، واضح؟ ال partie اللي à partir من هنا، هذاك ال body تاع ال document تاعك. باهي، donc في وسط لهنا، في وسط ال head فما برشا حاجات، احنا باش نستعملوا حاجة ولا اثنين. باش نستعملوا title. Donc هذا HTML 4 مش 5 اللي تخدموا بيه توا، 4. باهي، باش نستعملوا title، باش نعملوا بها ال titre اللي موجود الفوق. Sinon فما حاجات اخرين، tout ce qui est des méta، par exemple اذا كانت تستعمل في مثلا تستعمل في contenu بالعربي ولا بالفرنسي، les accents ساعات ما يخرجوش، فهمتني؟ Donc فما حاجات تنجم تبدلهم de façon يولي يقراهم ال navigateur نتاعك. ال langage هذايا ماهيش langage نتاع exécution، ما عنديش، ماهيش langage plutôt نتاع compilation. في الباسكال عندنا compilateur، تكتب له كود ي compiler، كان الكود صحيح يتعدى لمرحلة ال exécution، كان الكود غلط باش يقف لك في القلب. لهنا ال langage تسمى langage d'interprétation، فهمتني؟ ياخو بال ligne بال ligne ويعمل l'interprétation تاعو. Donc توا عندك هذا وعندك ال JavaScript، باش نخدمو بال interprétation. شكون اللي يعمل l'exécution تاعو؟ L'interprétation هذايا و l'exécution هذايا هو ال navigateur، واضح؟ ما عندكش logiciel اخر باش تصب ولا application باش تصبها باش تنجم tester بها الباجات. في اي bloc-notes، اي éditeur de texte، تكتب l'extension .html، تكتب عليه الكود نتاعك، ت exécuter بال navigateur. اش معناه؟ نجيو احنا ناخذ الكود هذايا مثلا ونعملوا un test، نعمل copier coller، نحل bloc-notes ولا Notepad باش نحط الكود نتاعي. نجم يكون فرد سطر ولا نجم يكون كل سطر وحده، معناها لهنا ال choix ليك انتي. ريتو هكا توا يبدا ظاهر بال noir. باش نسجل انا الكود نتاعي، contrôle S ولا enregistrer من هنا، ولا من الفوق تختار langage HTML. ريت لهنا les fichiers نتاعك الكل باش يتسجلوا point texte. انت حط all types الفوق، les types الكل. من بعد انت تختار l'extension ولا تنجم تقعد تلوج، تختار انت l'extension اللي تحب عليها. احنا نخدموا ب HTM ولا HTML، فهمتني؟ شكون يسجل لك اوتوماتيك من بعد ال front page. مثلا front page باش نعملوا باش نوليو نخدموا graphiquement، هو يخرج لي الكود، فهمتني؟ يسجل لك اوتوماتيك، يسجل من غير ما تبدل حتى شيء، يسجل لك HTM، فهمتني؟ باهي، انا لهنا عملنا dossier على البيرو باك 2020. لهنا dossier حطيت انا فيه زوز تصاور، من بعد نوريك التصاور، خاطر les extensions هذوما généralement par défaut في ال PC يبداو منحين، فهمت؟ يغلط العبد اش يعمل؟ يجيب اسمها، يبدل لها اسمها، يزيدها point مثلا JPG ولا point PNG ولا JPEG ولا، فهمت؟ باهي، انا باش نجيو لهنا باش نسجل par exemple، باش نسميها كيما نقولوا test.html. C'est bon، ريت الكود نتاعك، تنجم direct من هنا تعملوا l'exécution في اي navigateur. اكثر navigateur utilisé باش نستعملوا عليه، خاطر puisque HTML 4 قديم شويه، نستعملوا على ال Internet Explorer، واضح؟ ريت لهنا le titre de votre page، contenu de votre page اللي هما هاو le titre de votre page، contenu de votre page، واضح؟ توا اي حاجه باش نخدموها في ال body لهنا. ال body automatiquement راهو كي نزيد انا اي حاجه ماهوش وحده راهو يهبط للسطر، ريتو؟ C'est pas automatique يتعدى للسطر وحده، donc احنا باش نوليو نعديو، واضح؟ باهي، نرجعو لل cours نتاعنا. ال cours نتاعنا تلقاها انتوما تلقاوها على ال Drive، واللي يتفرج في الفيديو من بعد يلقاه في ال lien، معناها ينجم يتيليشارجي في ال description. باهي، هنا عندنا gestion تاع texte. ال texte نتاعنا كيفاش نجيريوه؟ كي نجي نحط texte ما بين ال balises b bold اللي هي gras، donc باش تعطيني texte بال gras، واضح؟ باش نجي نحط ما بين ال balise i باش نعمل texte italique، ولا ال balise u، ولا ال balise s strike مشطبه معناها. باهي، لهنا ال mise en page، mise en page اللي باش نتعدى بها تو، انا باش نتعدى تك تك انتوما puisque شايفين معناها برشا من الفوق، تفهم كل حاجه وحدها ومن بعد نخدمو خدمه مع بعض. باهي، عندنا ال balise br، br هي اللي تتعدى لل ligne، هي اللي تعمل saut la ligne. باهي، عندنا ال balise p لهنا تنجم تعمل بها saut la ligne وتنجم تعمل بها paragraphe، فهمت؟ اش تعمل p بركه يتعدى لك ال ligne اللي من بعد. باهي، عندنا center باش ناخذو texte نحطوه centré. عندنا ال balise p نتاع ال paragraphe نجم نعمل لها alignement، l'alignement بعد يكون left ولا right ولا center، معناها باش يكون l'alignement تاع ال texte نتاعي à gauche، à droite ولا centré. Donc ونسكر ال balise نتاعي، واضحة؟ عندي hr باش نعمل ligne horizontale، horizontal row، باش نعمل بها ligne horizontale في l'écran. ال ligne هذيك بال size نعطيها l'épaisseur نتاعها قداش، معناها la hauteur نتاعها قداش، وبال width نعطيها largeur نتاعها قداش par rapport كبر l'écran. و l'alignement باش نحطها كيما l'alignement الفوقاني بالضبط نتاع ال p، left ولا right ولا center، معناها باش تكون centrée ولا باش تكون gauche ولا droite. باهي، les longueurs و les largeurs، width وال height نخدموهم نجمو بالبيكسل، نكتب له 200 pixels كيما نجم نخدم بال pourcentage، فهمتني؟ و généralement باش ال contenu نتاعك يكون كيما نقولوا يخدم على les plateformes الكل و les navigateurs الكل ولا تليفون ولا كذا، généralement نخدمو بال pourcentage خير، فهمت؟ علاش؟ خاطر انت كيف تخدم pourcentage يخدم لك بال pourcentage par rapport طول l'écran ولا عرض l'écran، فهمتني؟ Donc باش نحط له انا مثلا 60% من عرض l'écran، فهمتني؟ Quel que soit في ال PC باش يخلي، وانت حطيته centré باش يخلي 20 20 من ومن في l'écran تاع التليفون كيف كيف يخلي 20 20 على كبر l'écran هذاك. كان باش تحط بالبيكسل كي يبدا تليفون صغير وانت مثلا حاطط 1000 pixels، فهمتني؟ باش يولي خرج من ال taille تاع l'écran. ما سمعتكش؟ تحكي في ال navigateur. اي هذيك باش تستي بيه انت روحك باش تعرف، فهمني؟ هو généralement بعد في الخدمة professionnelle يزيدوا معاه CSS normalement، معناها تولي فما partie تاع CSS هي اللي هي tout ce qui est design، tout ce qui est des longueurs، des largeurs، فهمت؟ معناها نخلي ال HTML تكونش les balises اللي نستحقهم باش نخدم بهم. باهي، وعندنا format نتاع des titres، des textes يتكتبوا بال gras. عندي من ال H1 لل H5، ال H1 هي اكبر وحده وال H5 هي اصغر وحده. تو بعد نجربوها. تو عندي insertion تاع image، image balise img source باش نحط له اسم l'image وال extension اذا كان l'image موجودة فرد dossier. اذا كان l'image موجودة في dossier اخر لازم نعطي ال chemin complet نتاعها من C: ولا من D: وانا ماشي حتى نوصل l'image. نجم نعطيها longueur و largeur، معناها longueur و l'hauteur نتاعها، ال largeur و l'hauteur نتاعها. وعندي ال alt اللي هو message اللي يخرج par défaut وقت اللي l'image هذيك ما تشارجتش. par exemple انت كتبت l'image وكتبت الاسم نتاعها بالغلط، فهمتني؟ تجيك تصويره مشطبه ماهيش موجوده، معناها وش يجيك تحتها message، ال message هو هذا اللي باش نحطوه لهنا. واضح؟ l'image هذيا، ال balise هذه ما تتسكرش، انا ما نحلش balise ونسكرها في l'image. نجم نسكرها، نزيد slash لهنا في الاخر، ولا كيف كيف كي نخليها نفس الحكايه. باهي، توا باش نعملوا alignement تاع خدمة كاملة داخل نجمو نعملوها بال tableau. par exemple ال formulaire نتاعي généralement عندي كلمات ونقابلهم des champs، مثلا nom مقابلها ال champ تاع الاسم، prénom مقابلها ال champ تاع ال prénom. الكلمات ماهمش قد قد، كلمة nom ماهيش قد كلمة prénom، donc في يجيني l'alignement ça va pas. نولي شنو نعمل؟ نولي نحطهم في tableau، وال tableau هذاك نحيو له ال bordure نتاعو، يولي ال bordure نتاعو zéro، معناها ما يظهرش في l'écran de façon انه يخرج مرتب، فهمت؟ تو بعد كي نخدموا l'exemple تزيد توضح لك خير. في ال balise ايش عندنا؟ عندنا table slash table، نحل ونسكر بها التابلو. اللي في وسط التابلو نعمل tr باش نحل ligne ونسكر tr، سكرت ال ligne هذيك. في وسطها هي باش نحط des td، td هما les colonnes نتاعي، واضح؟ donc tr لل ligne و td لل colonne. باهي، tr table row و td نسيت l'abréviation بالضبط، mais table normalement تبع les données، فهمتني؟ ماهيش colonne، خاطر colonne cols بال anglais، col بال باش نعمل tableau. Donc هذوما ligne وهذايا colonne، les colonnes يكونوا موجودين في وسط ال ligne، واضح؟ مش les lignes في وسط les colonnes. معناها انا عندي 10 من الناس، donc عندي 10 لينيات، كل عبد مثلا باش نافيشيه عنده trois coordonnées، اسمه، عمره، moyenne. Donc عندي في كل ligne trois colonnes. باهي، عندنا ال th، th باش نعملو بها des titres. ال titre هذا باش يكون centré و gras. معناتها par exemple اي تابلو انت باش تخدمو باش تحط ال ligne الاولانية فيها nom، prénom، âge، moyenne، درا شنو، donc هذوك باش يكونوا de façon معناتها مزيانه، باش يخرجوا en gras و centré، واضح؟ Donc نوليو نبدلو في بلاصة ال td نعملو th كي تحب ال balise نتاعك تكون centrée. Donc هاكا لهنا كل وحده تلقى description نتاعها centré en gras. باهي، تو باش نشوفوا les options الموجودين على ال tableau. ال tableau زاد نجم نعمل عليه largeur، hauteur، فهمتني؟ نحط les valeurs. Les valeurs هكا قالك تنجم تحطهم en pixels وتنجم تحطهم pourcentage en ajoutant direct ال pourcent في الاخر. باهي، التابلو هذاك نجم نحط له bordure. L'x هذايا هو l'épaisseur نتاع ال bordure، كي نحطها zéro معناتها ما فماش bordure جمله، ما يظهرش التابلو، فهمتني؟ كل ما باش نحط valeur اكبر كل ما ال bordure باش تزيد تكبر. باهي، عندنا border color، معناها ال couleur نتاع ال bordure هذيك، وعندنا border هذايا اللي كنا نشوفوا فيها نتاع ال taille. Donc ال bordure بيدا نجم نعطيها couleur، نحب tableau ال bordure نتاعو زرقاء. باهي، عندنا حاجات اخرين قلة وين نستعملوها اللي هما ال border color light وال border color dark. انت كي تعمل تابلو، كي تصنع تابلو، كان تثبت فيه تلقى التابلو راه شوية كي الظل، فهمتني؟ فما واحدة تخدم على ال couleur الفاتح اللي موجود في التابلو، والاخرى تخدم على ال couleur ال dark الغامق نتاع الظل، فهمتني؟ تنجم تبدل فيهم هذوكم زايدة les couleurs. او par défaut normalement ابيض والتيلاني gris شويه، فهمت؟ تنجم انت تبدل في les couleurs. باهي، عندنا bg color. bg color هو ال couleur نتاع ال cellule بيدها، نتاع ال case بيدها. احنا توا حكينا على ال border color، ال couleur نتاع ال bordure. bg color هي background color، معناها ال cellule بيدها اللي مكتوب فيها الكتيبة هذيك بيدها تنجم تبدلها لونها. واضحه؟ donc كي نستعملها على ال table، كي نستعملها على ال table باش تعطيني couleur نتاع التابلو الكل، كي نستعملها على td باش تعطيني نتاع ال colonne هذيك برك. واضح؟ باهي، في ال table عندنا cell spacing و cell padding. cell spacing هي l'espacement entre les cellules. bg color على tr؟ لا، نعملها على les td اللي في ال tr، فهمت؟ ما نجمش نعمل على ال ligne بركه، ligne بركة نعمل على les td نتاعها، فهمت؟ باهي، عندنا cell spacing و cell padding. cell spacing هي l'espacement entre les cellules. ريت الخط اللي ما بين ال cellules، نجم نعرض فيه كيما نجم نصغر فيه. باهي، وال cell padding l'espacement ما بين الكتيبة اللي في وسط ال cellule وال cellule بيدها. انا عندي carreau مثلا، عندي rectangle مكتوب فيه كتيبه، فهمت؟ نجم نخلي الكتيبة في الوسط وال carreau هو اللي كبير عليها. donc واحدة ما بين les زوز، les deux rectangles، والاخرى ما بين الكتيبة وال rectangle بيد. باهي، ولهنا عندنا ال fusionnement. fusionnement كي باش نعملو في نلمو مثلا deux champs مع بعضهم، par exemple مثلا باش نحط كيما نقولوا titre information مثلا personnelle، فهمتني؟ بالكبير مكتوبة وتحتها مكتوبة nom، prénom، âge. وبعد كيما نقولوا نحط les notes، les moyennes، ونحط تحتها النوتات ومعاهم ال moyennes. donc نعمل fusionnement نتاع colonne ولا نتاع case، نتاع يا des colonnes يا des lignes. باش نخدمو عليها تو نشوفوها بالكدا. donc واحدة اسمها colspan، لصق les colonnes، والاخرى rowspan، لصق les lignes. باهي، عندنا les options زاده في les cellules. نجم نجي cellule بيدها، معناها tr ولا td، نعطيها longueur، نعطيها largeur ولا hauteur، فهمت؟ نجم مثلا par exemple نقولوا الاسم نتاع العبد ياخذ 40% من كبر ال tableau، وال moyenne ياخذ مثلا 20 و 60%، ولا 40% اللي قاعدوا باش ياخذهم حاجة champ اخر. انا نعطيها كبر معين، معناها تولي خاطر هو يخدم اوتوماتيك. كيفاش اوتوماتيك؟ عبيت انت 10 اسامي، يشوف اطول اسم وياخذ عليه ال longueur هذاك. نجم انت تفيكسيه باش يقعد ديما التابلو نتاعك منظم، ما تجيش واحدة صغيرة وواحدة كبيره، فهمت؟ ليه كيف كيف نجم نستعملها على ال tr، على les lignes، ونجم نستعملها على les colonnes. واضح؟ مريقل توا حد لهنا ولا لا؟ باهي، تو باش نتعدى ل les liens، ما فيهم حتى شيء صعيب. les liens عندنا des types نتاع ليانات. عندنا lien باش نحل بيه page externe، يا site web يا حاجة اخرى. مثلا نجي لهنا، ال balise اسمها a، ال href نتاعها هي ال référence نتاع ال site اللي باش تحلو. كان باش تحل ال site تحطو من HTTP، تكتب HTTP: ولا HTTPS وتحط ال site نتاعك، ال lien كامل بال HTTP، خاطر كان تحط WWW باش يمشي يلوج على page في وسط ال dossier نتاعك اسمها WWW، فهمت؟ ماهوش باش يمشي للبر. هذا البروتوكول اللي باش يخليه يخدم عليه على اساس site. باهي، ونحط ال texte نتاعي لهنا، ال texte اللي هو باش يكون cliquable، ونسكر ال href. كيما نجم نعمل نتاع lien externe، interne، نعطيه اسم ال page .html direct، كان ال page موجودة فرد dossier donc يكسيدي لها، كان موجودة في dossier اخر نعطي ال chemin complet زاد. وعندنا les liens نتاع signer في نفس ال page، par exemple. ال table de matières. Table de matières كيما الفهرس اللي في الكتاب، فهمني؟ تلقى chapitre 1، 2، 3، 4، 5، ننزل على واحدة منهم يمشي لي direct يحلها. باهي، donc انا موجود عندي نلقى table de matières نتاعي وتحتها les chapitres. Par exemple عندي 4 chapitres، باش نجي في كل ما يبدا ال chapitre باش نحط un signe غاديك، فهمتني؟ نحط signe غاديك ونجي لل lien chapitre 1 نقول له كي تنزل عليه راهو يمشي لل signe. ال signe نعطيو اسمها احنا كي نحطها، par exemple ريت لهنا chapitre 4 هذا اسمها. ال dièse هذايا الهاشتاج معناها راك باش تمشي في ال page interne نتاعي، تمشي في ال page اللي انا فيها وتحلي وتحط لي ال partie هذيك قدام. Donc ريت لهنا كي نجي مثلا aller au chapitre 4 هي اللي نحط عليها شنو تحل، ونجي وين كلمة chapitre 4 ونقول نعطيها name بركة، ما عادش عندي href، نعطيها name ونقول لها راهو هذه اسمها chapitre 4. مفهومة؟ باهي، عندنا كيف كيف un lien، par exemple اذا كان ننزل على lien باش يبعثني ال mail، فهمتني؟ Généralement في ال PC نتاعك généralement يحل l'Outlook، خاطر هو par défaut يكون associé لل navigateur. Donc باش نحط mail to ونحط شكون ال mail اللي باش نبعث له ونعمل ال lien باش يبعث لل mail هذاك. عندنا لهنا lien نتاع image، lien معناها باش نحطوه على image. كي ننزل على تصويره كيما في site ساعات تلقى مثلا تصويره فيسبوك ولا تصويره تويتر، تنزل عليها يحلك direct تويتر نتاع ال site هذاك ولا، فهمت؟ Donc هي تصويره réellement موجودة كيما شفنا نجوتيوها ونزيد عليها lien تولي التصويره هذيك cliquable. واضحة؟ باهي، والاخرانيه لهنا عندنا هنا بال bulle d'information اللي هي بال message نتاع ال alt نتاعي كي باش نحط باش يعطيني لنا التصويره لوين تهز. باهي، توا les polices هنا احنا كي باش نخدمو باش نكتبو texte généralement باش يخرج par défaut texte noir، اي ولا لا؟ ايه، باش نجي لهنا نجم نعطيه couleur بال balise font color ونحط ال couleur. ال couleur نجم نحطو بنوعين، بالاسامي بال anglais red، blue، green، yellow، pink، ainsi de suite، ولا بالكود نتاع ال RVB اللي هو تكتب dièse وفيه ستة كاركتيرات، زوز الاولانيين RVB، زوز الاولانيين red، زوز الثانيين vert، وزوز الاخرانيين bleu. واضح؟ Donc لهنا تعمل combinaison. Combinaison تنجم تعرفها حتى من les logiciels اللي فيهم اي حاجة نتاع peinture ولا في ال site، فهمت؟ مثلا في الفوتوشوب تلقى les références نتاع كل couleur. ما نعرفش في ال Paint اللي par défaut موجود ولا لا. موجود. Normalement موجود. ريت لهنا par exemple كي تختار، ريت كي تختار couleur يعطيك، اما يعطيك لهنا في الواحد يعطيك هو يلزم في ال base hexadécimale، هو يعطيك في ال base décimale عادي، فهمت؟ Normalement في فوتوشوب normalement موجودة les codes الكل. Donc تمشي ريت ال palette نتاع ال couleurs، معناها ريت لهنا كي باش نبدا نختار في les couleurs باش يبداو يتبدلوا، فهمت؟ وهكا الكود يعطيك direct لهنا، واضح؟ معناها تنجم direct تهز الكود من هنا، تختار ال couleur اللي تحب عليه وتهز لهنا الكود نتاعك تحطه غادي يعطيك نفس ال couleur. Donc تمشي par référence. Donc لهنا عندنا ال size، ال size يمشي من 1 ل 7، من texte صغير حتى ل texte كبير. باش نبدل انا باش نجي ال texte نبدلو في ال size نتاعو. وعندنا ال face هي ال police، police Arial، Arial شو اسمه MS، Microsoft MS، ainsi de suite. هذوما الاسامي يخدموا كيما اللي موجودين en général معناها. ولا تنجم حتى من sur internet تاخذ الاسامي اللي عندك الكل اللي حاجتك بهم الكل. باهي، توا ال page نتاعنا بيدها، ال page بيدها ما نخدمو قلنا على ال partie body. يعني في ال body نجم نعطي background color، bg color، نعطيها couleur تكون كلها فرد couleur. Par exemple نرجع لهنا مثلا bg color مثلا yellow. مفهوم؟ Donc باش نمشي وعندي ال partie الثانية اللي هي background، نجم نحط تصوير. احنا مش سجلناه هوني dossier، مش عندنا بحذاه تصاور. به concernant تصاور، ريت لهنا تمشي affichage الفوق، تمشي options، لهنا par défaut باش تلقاهم masquées les extensions. ريتها ما ريت les extensions ماهمش موجودين. تنجم انت لهنا، ريت لهنا تنجم تجي لل propriétés وتعرف كل وحده propriété نتاعها شنو هو، خاطر لهنا الغلطة اللي تصير ساعات يجي عبد يبدل الاسم لهنا يكتبها point مثلا JPEG ولا point PNG ولا point اي حاجة. هذه هي point PNG، ما JPEG، هي JPEG وانا حاطط point PNG، راهو هذاك اسمها، هذاك اسمها ماهوش l'extension تاعها. معناها ريت هذه كي باش تعيط لها هو c'est un fichier JPEG، كي باش تعيط لها اش باش تعمل؟ باش تكتب مثلا تعلم point PNG point JPEG، خاطر ال point PNG تبع الاسم ولات. Donc انا يا نقول لك خليهم بالاسامي وادخل شوف شنو هو ال type نتاعها. تو انت déjà حتى كي تحط curseur يخرج لك، فهمت؟ هذيك type fichier يحط لك JPEG ولا PNG، والا تمشي توريت هذه باش نافيشي انا les options نتاعي les point JPEG، ريتها كيفاش اسمها ولا فهمتني؟ Donc لهنا هذه ما نحبكش تغلط فيها. باش تحط ناخذ تصويره مثلا باش نحطوها في ال background. Généralement de préférence تاخذ PNG في ال background، فهمتني؟ خاطر ال PNG ما فيهش fond، في كان تصويره ما فيهش fond. طريقة هذه JPEG صحيح fond، هذه صحيح fond تاعها ابيض، ما نجم نبدلو green، نجم نبدلو اخضر. الاخرى ما فيهاش fond جملة اخضر، déjà كي تغزر لها حتى لهنا يخليها كحلة، معناها فما كان ال fond داخلين. باهي نجي انا لهنا voilà تاعي، donc باش نحط تعلم point PNG لهنا باش نبدلها background. هو باش يمشي بالكبر نتاع التصويره، مريتا تقعد تتعاود تصويره خاطر كبيرة. كان نبدلو مثلا ال JPEG فهمت التصويره كيفاش؟ ما هو انا ما مش نصغر، لا هوني ما تنجمش تصغر فيها، هوني تايهه. ريتها هوني ال background مش راح تصغر فيها ال background، لا كي تبدا background ما تنجمش. ريت هوني التصويره 1500 fois 1500 هي déjà كبيرة، فهمت؟ كان احنا مثلا نشوفوا تصويره اخرى par exemple أكبر لازمنا تصويرة صغيرة بالكدا باش نشوفوها تتعاود. نهزو هذايا. نسميها مثلا قريتها لهنا باش تولي تتعاود. واضح؟ background. Donc ال background ماكش تنجم تبدل لها taille، انت de préférence تعطي taille، معناها من اللي تصنع التصويره ولا من اللي تجي تونجستري التصويره نتاعك اي éditeur d'image تعطيها taille معين تولي تخدم على ال taille هذيك. باهي، مش باهي، هذوما des bonus تنجم تستعملهم تنجم لا، تجي تحطهم ما بين ال head وال slash head. هذوما des codes نتاع CSS، تنجم تبدل في ال lien، تبدل لهم les couleurs نتاعهم. مثلا ال couleur نتاع ال lien par défaut زرق، وكي تجي تنزل عندها couleur، وكي تنزل c'est bon تولي. انت تنجم تجي تبدلها. باهي، انا خلينا نصنعوا lien ساعة لهنا، par exemple نجي هوني باش نعمل br، باش نعمل ستار background، من بعد باش نجي نحط a مثلا href par exemple، نحط peu n'importe http انا باش نحط مثلا بار. Par défaut اللي باش يجيك par défaut ريتو lien ازرق، ريتو كي باش ننزل باش يولي lien gris. يمشي هو مثلا يشوف لي page ولا حاجه. باهي، هنا نجم نجي نبدل فيه، ناخذ الكود هذاك اللي حطيناه هذا style، نجي لل head نحط style ريت ال couleur كيف تبدلت. Référence تحط ال souris ولات احمر، كي تنزل ولا غامق. نجم نبدل فيهم couleur، مثلا هو RVB، donc hover محطوطة حمراء، نخليها حمراء، يولي ازرق، نحطوه يولي par exemple F هنا مثلا. Donc لهنا par défaut رديناه اصفر، كي نحط يولي احمر، باش ننزل يولي اخضر. فهمت؟ بقلاوة تحس اخضر مريكا. باهي، نكملو. باريس. ها؟ اه. اه qualité ا نتاع ال lien، نعمل lien balise a، باش نعمل بها lien deux points، نقولوا ال link شنو هو ال couleur نتاعو، visited c'est bon visité، شنو هو ال couleur اللي تولي، و hover شنو هو ال couleur وقت اللي نحط ال curseur نتاعي على ال lien. باهي، عندنا les listes، فما les listes ordonnées و non ordonnées، فما les listes de description. ريتهم لهنا في التصويره، عندنا les listes UL، UL ماهمش ordonnées، unordered list. اليوم باش يخرجوا يا ب des points يا ب des carrés يا هاو les types، عندك disque وعندك square وعندك cercle. نجم نخل disque، disque هو ال point هذيك اللي par défaut المعبيه، square carreau معبي، و cercle دوره فارغه في الوسط. واضح؟ باهي، شنو كيفاش؟ Navigateur يعني خطوا. فهمتش، هو ال navigateur par défaut باش ياخذ الاولاني. اي مش عندي مشكل. شفت لهنا par défaut باش ياخد disque. نجم انا نجي لهنا، ريت انا مانيش حاط شيء في ال ul، نجم نبدل type، نحط مثلا circle. ريتهم يوليو des cercles فارغين. واضح ولا ليه؟ ليه؟ لهنا هاهما الاسامي اللي عندنا نجمو نحطو un A majuscule A minuscule I majuscule I minuscule. ال un ريتهم لهنا نمشيو 1 2 3 par défaut، نحط A يولي A B C، A minuscule كيف كيف، I يولي بال romain. معناها لهنا باش نجي l'ordered list type نحط I majuscule، ريتهم 1 2 3 ainsi de suite. واضح؟ les listes الاخرانيين des listes نتاع description، ما فيهم حتى شيء، juste description. واضحة؟ باهي. توا ال partie الثانية، ال partie الثانية تاع الخدمة، عندنا des formulaires. نصنع formulaire تاع inscription تاع login ainsi de suite. Les formulaires يتصنعوا في ال balise اسمها form. ريجل ال balise عندها méthode action name، عنده formulaire تاعو عنده اسم، عنده méthode get ولا post. Get ولا post يبعث les données، يبعث les données ظاهرين ولا يبعث les données cachées. Donc get يبعث les données ظاهرين، كيما تحل جوجل، تحل جوجل كي تكتب انت recherche في الجوجل يخرج لك من الفوق. فهمت؟ تعمل شيء يخرج لك الاسم. جيت لهنا نكتب bac info، جيت bac info باش نلقاها مكتوبة لهنا الفوق. جيت في ال recherche query نتاعي هي bac info. فهمت؟ واضح؟ Par contre في فيسبوك مثلا كي تكونيكتي les données نتاعك يتبعثوا في ال lien الفوق، لا تولي اي واحد هكاك يولي يشوف ال mot de passe نتاعك ويشوف ال login نتاعك. فهمت؟ Donc هذيك نخدموها بال méthode post مش بال get. ال get اللي هي اللي تظهر. لاكسيون نتاعي هي بعد ما نعبي ال formulaire هذا لنا page باش نمشي. واضح؟ وال name هذاك اسم ال formulaire نتاعي. Les champs اللي توا باش نستعملوهم الكل راهم يتحطوا لهنا، يتحطوا ما بين ال form slash form. ريقلا ال champ الاولاني input type text، نعمل zone de texte. باهي نجم نعطيها name size max length، قداش تعبي من caractère maximum، ونجم نعطيها valeur par défaut value. ال value par défaut تبدا مكتوبة في وسط ال champ، لازمك تفسخها، تبدا مكتوبة. ريت entrez ici votre nom، لا تبدا مكتوبة لازمك تفسخها في ال HTML 5. ترجع عليها تفسخ وحدها، تولي كي تحط ال curseur تتفسخ وحدها. فهمتني؟ ما عادش تولي value. واضح؟ تعال نشوفها. باهي شنو؟ في les types شو عندنا؟ عندنا texte، عندنا password، عندنا راديو، وعندنا checkbox. فهمتني؟ ال tel و number و mail وهذوكم الكل تزيدهم على HTML 5، ما يخدموا في HTML 4 ما فيهمش مشكل، خاطر هو في HTML 5 نفس l'exécution نفس ال commande. ايه donc عندنا texte password، password باش يكون caché كيف كيف عندها نفس الحكايات. عندي textarea des zones de texte نتاع des commentaires نتاع par exemple باش نكتب مثلا l'adresse نتاعي. Zone de texte نتاعي نجم نعطيها قداش يظهر فيها من ligne، قداش يظهر فيها من colonne. باهي معناها نقولوا راهو يظهر لهنا 3 lignes و maximum يظهروا 25 caractères في les colonnes، ونجم نعطيها اكبر. نجم زادا نخليها. تكون modifiable، معناها لهنا كي تحط curseur ك لهنا في ال navigateur تنجم تكبر فيها وتصغر، نجم نخليها fixe. باهي، عندنا les listes déroulantes، par exemple باش تختار مثلا باك شنو ما تقرا، bac info، bac sciences، تخرج لك، تهبط لك liste déroulante فيها les choix هذو. نجم شوف liste déroulante عندها name وعندها size، ال size par défaut 1، واضح؟ par défaut ال size نتاعي 1، معناها يظهر كان واحد لهنا. نجم نرد ال size 3 ولا 4، كيما نجم نزيد لهنا multiple. ريتها؟ عندنا disabled وعندنا multiple. multiple معناها يولي choix multiple، نجم يختار زوز ثلاثة منهم، مش بالضرورة يختار كان كعب. باهي، نجمو نجي لوحدة منهم نحطها selected par défaut، هي اللي تخرج لهنا par défaut. مفهوم؟ هذوما نكتبوهم في les options. باهي، donc عندنا l'input type radio. radio هما les boutons هذو، ريتهم؟ bouton radio، هذي bouton radio كي نعطيوهم نفس الاسم، كيما مثلا في ال choix نتاع ال genre homme ولا femme، تنجمش تحط مع بعضهم زوز homme و femme، فهمت؟ donc type radio عندها name وعندها value. راهو كي نكتبوا valeur لهنا ما يخرجش texte قدامها، راهو ال valeur نتاعها باش كي تسيليكسيونيها من بعد في ال JavaScript نعرفوا شنو هو اللي سيليكسيونينا بالضبط، شنو هو ال valeur اللي جات، اما ال texte يتكتب قدامها. باهي، عندنا لهنا les checkbox. checkbox مثلا في les options باش تختار plusieurs options. texte monsieur معناها اللي قدامها حل balise. ما نحل حتى شيء، نكتب على روحي texte direct. L'input ما يتسكروش، مفهوم؟ واحد كما نقول submit. تبع. شوف. C'est bon، checkbox كمل. ايوه. باهي، عندنا كي نكمل نخدم formulaire عندنا des types de boutons. فما l'input type button عاديه، bouton عاديه، بعد انت باش تعمل لها اكسيون، شنو تعمل ال bouton هذيك؟ و généralement l'action نعملوها ب JavaScript، كي ننزل عليها شنو تعمل؟ عندنا زوز par défaut باش نخدمو عليهم. عندنا submit، معناها bouton d'envoi، كي ننزل عليها تبعث les données. Les données باش نبعثهم لك ال page تاع l'action ولا ال page تاع PHP ولا ال page نتاع، فهمت؟ تفهم فيا ولا لا؟ نضال معايا؟ باهي، عندنا reset. Reset باش تعاود ترجع لي elle remet ال formulaire vide، ترجعه كيما كان في l'état initial نتاعو. باهي، وعندنا input type file. File باش نحط fichier de، باش نحط n'importe fichier، فهمني؟ هذوما ما تخدموش عليهم نتوما généralement ياسر، من بعد فيهم حاجات اخرين. Input type file، ونزيد مثلا شنو اللي autorisé، type de fichier، نحب كان des images، كان PDF، فهمت؟ نحط ال taille نتاعها. باهي، واخر partie باش نخدمو عليها هي les jeux de cadres، les frameset. باش ناخذ ال page نتاعي نقسمها، واضح؟ هذه اخر partie، ناخذ ال page نتاعي نقسمها. راه كيفاش نقسمو page في وسطك ال un وال deux هذوك نعيطو الباجات اخرين يتخدموا، ولا نعيطو باجات اخرين يتحلوا غاديك، واضح؟ نعاود نعمل body غادي. لهنا ما فماش body جمله في ال frameset، غادي فما page كامله، فهمت؟ فهمت. هوني فما page كامله بال body نتاعها بكل شيء، ما هذايا ما فيش body يعذر، كان تلاقي direct يبدا ب frameset، لا body لا حتى شيء، واضح؟ في بعض ها فماش body جمله. يعني تعمل تكتب هكاك، تعمل HTML، تعمل فيها تقسيم وباش تعيط في وسط الباجات اخرين. Par exemple باش نعمل page فيها ليانات، احنا تو باش نبداو نخدموا à partir من هنا direct. Page فيها ليانات، page مثلا تظهر لي فيها كتيبه، و page كيما نقولوا تظهر لي فيها les formulaires نتاعي ولا l'affichage نتاع تابلوات ولا حاجه. باهي، كان باش نقسم هكاش تسمينا، قسمنا على les lignes، عملنا deux lignes ولا لا؟ Donc باش نكتبو frameset rows معناها les lignes 20.80، 20% virgule 80%، معناها الكادر الاولاني 20% والكادر الثاني 80%. توا قداش قسمته من كادر؟ على زوز، ما عندنا زوز تقسيمات. نعيط لل frame الداخل، frame source، ونحط له شنو ال page نتاعها وشنو اسمها. ريتو اسمها، هذا اسم الكادر باش نستعملوه من بعد في ال lien. نقولوا كي ننزل على ال lien نحبوا يتحل في الكادر الفلاني، ما نحبوش يتحل par défaut، خاطر هو par défaut يتحل في نفس ال page، فهمت؟ donc لهنا باش نقسم على les lignes، لهنا باش نقسم على les colonnes، cols. donc ال colonne عندي gauche وعندي droite. شنو؟ فين؟ اسم باجات هذو، مش اسم الكادر. انا حطيت لك 1 و 2 لهنا، كنت نجم نكتب لك gauche و droite، مش مشكل. ايه مش مشكل. باش نعيط لها في وسط ال page نتاعو. لهنا l'exemple 3 باش نقسم des lignes و des colonnes. معناها انا الاولانية، التقسيم الاولاني كي تغزر له تقسم des lignes ولا des colonnes؟ التقسيم الاول اللي تغزر له l'écran تقسم على زوز لينيات، اي ولا لا؟ هذه الكادر الاول وبعد هذه، ومن بعد جينا للثانيه زدنا قسمناها ل des colonnes، اي ولا لا؟ باهي. donc الاولانية نقسم على les rows، نخلي 20% للكادر الاول و80% للكادر الثاني، ال partie الثانية معناها. الاولانية frame ونعيط لها ال source نتاعها وكل شيء، والثانية بال frameset خاطر باش نزيد نقسمها، وقلت له قسم les colonnes 50 50. واضح؟ قسمهم 50 50. 50 الاولانية باش نعيط فيها الكادر 2، 50 الثانية نعيط فيها الكادر 3. مفهوم؟ ماهوش حاجة صعيبة راه، c'est pas de l'imaginaire، نخدمو باهي. Les attributs الموجودين donc عندنا rows و cols، نجمو نحطو ال valeur من 1 ل 100 بال pourcentage، ونجمو نحطو بالبيكسل، فهمتني؟ نجم نفيكسي واحدة والاخرى نقول له étoile، étoile معناها الباقي. نجم نقول له 20%، 30% étoile، قسمت على ثلاثة ولات 20 30 والاخرى 50، étoile معناها الباقي اللي قعد. ولا نجم بالبيكسل. عندنا frame border في ال frameset نتاعي، شفتهم هذوما تابعين frameset، راهو les attributs حطهمليش في ال frame، في ال frameset، واضح؟ باهي. عندنا frame border نقول له yes ولا no، نحط ال bordure تظهر ولا ما تظهرش. عندنا ال border نجم نحطو قداش l'épaisseur نتاعو. عندنا border color نجم نحط couleur، وعندنا frame spacing l'espacement ما بين les cadres. باهي. توا في ال frame، في l'attribut frame عندنا source باش نحطو l'URL، عندنا name باش نعطيوها اسمها اللي هو من بعد باش يكون ال target نتاعي، ال cible نتاعي. عندنا frame border زاد نجم نحط في الكادر هذاك، نحط له في ال frame هذاك نحط له كادر ولا لا، انا نحط له bordure ال cadre هذاك ولا لا. وعندنا border وعندنا scrolling نجم نحط yes ولا no ولا auto، فهمني؟ scrolling معناها هذا ال partie نتاع scroll، فهمتني؟ واضح؟ مفهوم ولا لا؟ واضح.